إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اهلا وسهلا بكم حبايبي في قناتكم قناه اطبخ ودبر ووفر مع بناتي. النهارده يا جماعه احسبوا معايا باذن الرحمن بقى من تاريخ النهارده باذن الله يا رب. الفراخ الساسو دي جبناها باذن الله النهارده. انا طبعا الحمد لله رب العالمين انا لسه عندي الفراخ في الفريزر وما كنتش ناويه اجيب خالص لغايه طبعا لان الاسعار غاليه قوي قوي. لحد باذن الرحمن في رمضان هجيب علشان ان شاء رب العالمين بعد كده بقى وينفعني في فرح بنتي. فطبعا اللي حصل ان لقيت في الزراعه الفراخ الساسو باذن الرحمن يا رب عمر تقريبا 15 يوم لانها ما شاء الله مريشه وحلوه اهيتي. والمهم ان الفرخ فيها كام الفرخ ب 15 جنيه. فانا عارفه ان هو غالي بصراحه بس طبعا مش غالي في الايام اللي احنا فيها دلوقتي لان الفرخ الابيض اصلا عدى 11 جنيه النهارده. الفرخ الابيض فما بالك بديه بقى ولسه الفرخ الابيض اللي هو عمر ساعه. فالنهارده بقى انا لقيت ده طبعا يعتبر خلاص متحصن تمام. وحاجه الزراعه طبعا معروفه ان هي حاجه نظيفه. واخد كل التحصينات واخد الاكل كويس قوي يعني عدى زي ما بيقولوا مرحله الخطر. فانا خلاص قلت خلاص باذن الرحمن انا هجيبهم بقى يعني مش هكتر. انا هجيب الدول بس انا جبت 20 فرخه اهم. فربنا يسهلها باذن الرحمن يا رب كده ان شاء رب العالمين. وان شاء الله يا رب كده اقدر باذن الرحمن وما انساش اقعد احسب معاكم ان شاء رب العالمين النهارده او بدايه الدوره بتاعتنا هي هتتحسب وتبقى بكام وفيها توفير باذن الله يا رب. فطبعا انا جايبه الفراخ من حوالي يمكن ساعتين اهو. سايباهم براحتهم ما اكلتهمش ما شربتهمش ميه ما فيش اي حاجه ابدا. اكتر من ان انا استقبلتهم ازاي يا جماعه. العشه بتاعتي في البلكونه زي ما انتم شايفين وزي ما انتم عارفين اصلا مكانها وكلام من ده واللي انا بحكي لكم عنه. اول حاجه خالص انا قبل ما اروح اجيب الفراخ انا حطيت فرشت الارض نشاره. وحطيت كمان اللمبه ولعتها علشان تبقى مدفيه وقفلت على العشه كويس قوي قوي. وكل ده علشان خاطر يبقوا هم جايين من نفس المكان ما يبقاش فيه استغراب. يعني جايين طبعا هم جايين من المزرعه دفا وكلام من ده يجوا برضو يلاقوا نفس الحكايه او نفس الاستقبال هو نفس الجو بتاع المزرعه. فانا عملت كل ده باذن الرحمن وجبت الفراخ على طول انا حطيتهم هنا ياخدوا على المكان ويتدفوا كويس قوي باللمبه دي. وبعد كده باذن الرحمن هبدا احط لهم الاكل بتاعهم اهو. الاكل بتاعهم طبعا انا هوريه قدامكم اهو كده يا حبايب قلبي. لان طبعا انا سالت كتير قوي على موضوع العليقه دي. العليقه ديت اسمها عليقه بادي سمسم من شركه هيرمان يا جماعه. نسبه الفيتامينات والاملاح والحاجات دي فيها 23%. هي دي طبعا اللي لسه هبدا باذن الرحمن الدوره بها باذن الله يا رب. اكنهم عندهم يوم بالظبط. يعني انا برضو هستقبلها على كده عشان خاطر دي نسبه 23%. فانا هستقبلها على نفس العليقه دي باذن الله. وهحط لهم قدامكم باذن الرحمن يا رب الميه والاكل وهقول لكم ان شاء الله وتشوفوا معايا هم هيبقوا شكلهم باذن الله يا رب. كده يا حبايب قلبي انا خلاص هم طبعا ما شاء الله بقول لكم جعانين اهم. انا حطيت العلقه زي ما انتم شايفين وزي ما انا وريتها لكم. هم ما شاء الله قاعدين بياكلوا ويتلفوا حواليها هم بياكلوا تمام اهو. وطبعا الميه كمان انا حطاها جنبيها اهم. الميه دي يا جماعه ميه دافيه مش ميه سقعانه خالص زي ما انا قايله لكم. لا هي ميه دافيه هي من السخان. يعني ميه دافيه بالظبط لا هي سخنه قوي ولا بارده. علشان خاطر طبعا لسه برده ما زالنا ان الجو متقلب وكلام من ده. يعني لسه ما وصلناش للدرجه ان انا ادي لهم ميه عاديه من الحنفيه. فطبعا باذن الرحمن يا رب ادى ما شاء الله زي ما انتم شايفين الله اكبر بسم الله ما شاء الله اهم بياكلوا معاهم. وانا هجيب طبعا لسه في حاجه برده هناك اهي عند الحيطه هجيبها بالايد بالعصايه كده. بسم الله الرحمن الرحيم اهي اهي كده هي يا جماعه. وما شاء الله هم زي الفل بسم الله ما شاء الله هم زي ما انتم شايفين حجمهم جميل جميل الحمد لله. اهم حاجه ان هم عدوا سبعوا يا جماعه. وادام سبعهم خلاص يبقى ما الحمد لله ان شاء الله ما فيش منهم خطر. ربنا يكرمنا كده فيهم يا رب كده وما يخسرناش باذن الرحمن يا رب. ووفقنا لهم ان شاء رب العالمين. معلش اللي عايز يبدا بقى معايا الدوره يا جماعه وعايز يبدا الوقت يبدا. انا ما كنتش حاطه في الحسبان والله لان انا كنت قايله لكم ان انا قبل ما اجيب باذن الله هكون قايله لكم
وهنقول علشان نبدا مع بعض. بس انا بصراحه بقول لكم ما كنتش حاطه خالص في دماغي، وعامله حسابي ان فعلا ان الفراخ النهارده غاليه قوي قوي، فقلت خلاص مش هجيبها ابدا دلوقتي غير في رمضان. انا خلاص عملت عندي كفايتي وحطاه في الفريزر وكلام من ده. فلما لقيت الزراعه فعلا الله يكرمه يا رب المهندس هناك يعني سبحان الله يا رب، انا بتكلم بالصدفه لقيته بيقول لي ده احنا عندنا فراخ حلوه قوي وهتطلع النهارده، حتى بيقول بكره كمان، فلو كان كده انا ممكن اجيب لك النهارده او حاجه. فالمهم قلت له طب خلاص انا هاجي اخد بقى. فالمهم رحت شفت فعلا لقيتهم ما شاء الله حلوين، محمصين كده محمصين كده او حاجه، يعني حلوين ما شاء الله. عارفين اللي ايه اللي الفرخ يا جماعه اللي هو ايه، اللي هو ايه اللي بيجري كده وماهوش كده قاعد ساكت كده، بيجري كده. فما شاء الله تجيبوا الفرخ ده وانتم مطمنين، لان اللي بيجري ده كمان بياكل كويس، مش بيبقى ما شاء الله مش مريض، بيبقى كويس قوي. فطبعا انا شفت ما شاء الله الفراخ بسم الله ما شاء الله، وانا كنت مصوره لكم قبل كده الزراعه نفسها او حاجه. فطبعا انا شفت بقول لكم الفراخ دي ما شاء الله، قلت لا خلاص باذن الرحمن انا هجيبه بقى خلاص، وجبتهم وربنا يكرمنا فيهم باذن الرحمن يا رب. دول بقى باذن الله. انتوا عارفين ان الفراخ الساسو دي بتعدي، يعني بتعدي ما بتتذبحش ديت غير البيضه، ما بتندبحش الا ممكن 60 يوم. فانا باذن الرحمن من هنا لغايه ساعتها باذن الله هيكون احنا بقينا في رمضان كمان، الله اعلم ربنا يكرمنا باذن الرحمن يا رب. بس قلت خلاص انا كده كده خلاص هبدا معاكم، وربنا يسهل لنا ان شاء الله كده يا رب، وما يخسرنا فيهم يا رب، وربنا يكرمنا باذن الرحمن يا رب يا رب باذن الله. ان الفيديو بتاعنا النهارده يعجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوناش في لايك وشير وسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.